top story, Israel has invaded the Gaza Strip. 81 Palestinians killed in Israeli airstrikes over the past 3 days. 10 days of aerial attacks that have left more than 200 Palestinians dead. 235 Palestinians have died. 550. 571 Palestinians. More than 600 Palestinians dead. 628. 660 Palestinians dead. More than 700. 834. The number of Palestinians killed above 1,000. 1,034 Palestinians dead, most of them civilians. 1,200. 1,300 Palestinians More than dead. 1,400 dead Palestinians. 1,500 Palestinians. More than 1,600. 1,650. More than 1,800. More than 1,900. 2,000 Palestinians. More than 2,100 Palestinians dead. This is a humanitarian catastrophe of that, there's no doubt. Almost 2,500 dead. We began filming this documentary on August 15th, 2014. Israel and the armed factions of the besieged Gaza Strip had been fighting for weeks. When a 5-day ceasefire was declared, journalist Dan Cohen and I entered Gaza for the first time. We headed straight for the Shujaiya neighborhood, where the most ferocious fighting had taken place. أنا اسمي عز الدين خضر حسن محمد شويدح من بئر السبع، عمري 38 سنة. سيدي انولد في الشجاعية، أبو سيدي انولد في السبع. اللهم صل على سيدنا محمد. بعدش في فرق بين أرض السبع وبين أرض الشجاعية أو أرض أي أرض من كل أرض فلسطين، وما بميزش يعني. أنا ما فيش مشكلة بيني وبين أي مواطن إسرائيلي. أنا اشتغلت في إسرائيل وكنت ولد صغير اليهودي وكنت أقلطه عن الشارع، لكن الحكومة الإسرائيلية نفسها علمت الولد هذا وطلعته في طيارة يقتل أولادي. Bye Palestine! We need to win the Arab. The Arab make us problem. Fucking Arab, fucking Muhammad. لا حول ولا قوة إلا بالله. This is the street-level view from Shujaiya, the area east of Gaza City that extends all the way to the Israeli border. Block after block of ruin, multi-level family homes flattened by Israeli artillery and missiles. By nightfall, open fires are the only source of light here. And when we visited, bodies were still being exhumed from the rubble. Much of this destruction took place in the course of a few hours on July 23rd, when the invading Israeli forces found themselves under ferocious fire from local resistance forces, enduring unexpectedly heavy casualties. As the Israeli infantry fled in full retreat, they called in an artillery and air assault, killing at least 120 Palestinian civilians and obliterating thousands of homes. The killing of Gaza. خش المنطقة هذا ذا المغرب وين ما كان قاعد يعرف القذايف بال40 قذيفة ينفجر كل ثانية، كل ثانية في هذا اليوم، كل ثانية قذيفة، كل لا لا ثاني يوم الصبح نفس الميعاد، كل ثانية وين ما كان. وهذا انت شايف الدمار كيف قاعد يخبط وين ما كان، دور مهدمة وين الناس، والناس في قلب هذا بخبطوا. These are the scenes of Shujaiya's residents as they fled Israel's bombardment to the relative safety of Gaza City. Most would return to ruins, to shells of homes, with nothing but whatever they were able to carry on their backs. Driven decades ago from their land in what is now Israel, they had become refugees all over again. اجت اول قذيفه فوق في الدار الطابق الفوقاني، قلنا يا عون طلع يمكن مش عنا، واحنا في غرفه واحده كنا 50 نفر، اولادي وبناتي واولاد اولادي في غرفه واحده. اتهضرم الطابق الفوقاني واحنا نقول مش عنا، مش مستجرين نطلع من الغرفه. اتهضرم الطابق الثاني، هذا طابقين واحنا في قلب الغرفه، واحنا نستدعي ربنا واستدعينا الصليب واستدعينا الامن الدفاع ويجي يطلعونا من قلب البيت، ولا واحد اجانا، ولا واحد اجانا. قلنا يا رب حمايتنا انت. ضلينا قاعدين الا هذا قبل السحور بشويه لو بقول والله جاي على بالي كاسه قهوه. قلت له والله يما لاقوا ما اعملها لك. قال لي لا بدنا. قلت له والله لا اعملها. قمت خشيت المطبخ، عملت كاسه القهوه وطلعت بدير فيها بالكوبايه للقذيفه في قلب المطبخ. يشهد علي الله الساعه بصب في كوبايه القهوه الا القذيفه بتدب في المطبخ. خشينا شربها، قلت له لا يجرى لك شيء، تضل حسره في قلبي وانا ضل طيبه. ابني الثاني نايم في غرفه نومه، رحت جبته قلت له قوم يما حتى نموتنا يلاقونا كلنا في غرفه واحده ما يدوروش علينا. الساعه دوبه خش باب الغرفه اللي احنا فيها الا القذيفه في قلب غرفته. للساعه 6 واحنا المزيكا تدينا قذايف وصواريخ، والحمد لله طلعنا حافين وهدوم فيش الا الهدوم اللي علينا وبروسنا. لقينا الاسعافات وين؟ اول الشارع اللي غاد. حملت الطفال، انا واحده من الناس انا عندي غضروف وتعبانه ومريضه من حلاوه الروح، حملت 4 انفار واجري. لما شافني الاسعاف لفوا اجاني، حملت البنات الصبايا والطفال واحنا ضلينا نجري في الشارع، صرنا نخبط على ميتين على شهداء. الشارع لقيناه كله شهداء. انا واحده من الناس وانا بجري الا انا واقعه فوق شهيد. التفتت بحسب حالي انهبلت انجنيت وضليت اجري ما شفتش شيء. قمت وضليت اجري من الحلاوه الروح، والحمد لله وصلنا المدرسه ما فيش فينا نتفت حيل بالمره. قعدنا 55 يوم في مدرسه الهدى وحمامه في الشيخ رضوان. واولاد طفال 2 طلعوا يشتروا لبن يتسحروا، اجى الصاروخ فيهم. هدول بقوا مقاومين، مقاومه هدول الطفال ابو 10 سنين. هات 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 هدول مقاومين، هدول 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 مقاومين، هدول الاطفال مقاومين، هدول ينعدوا مقاومه. وبيتهم انهدم. ليش انهدم بيتهم؟ احنا بنقول لليهود هيك، ليش تهدموا بيت البري؟ Not everyone was able to escape the Israeli invasion of Shujaiya. Some, like Nasser Shamali, remained trapped in their homes, and as they tried to escape, they were hunted. في واحد من دار شمالي طلع سلم حاله، طخوه في صدره. بقوا متصوفين على الارض، اجوا طخطخوهم قوات الخاصه، صفوهم تصفايه. طخوه هان، فكروه هنا هان، اجت الطلق هان في ايده. هاي هدروا هادي. انه ربنا بيطلع له بده يعيش. طخوه في قلبه، فكروها في قلبه بس اجت في ايده. اجينا واحنا قاعدين، وانا قاعد في قلب البيت وحاجات زي هيك. اللي هو بهد الحيط، بهد الحيط الحاصل من ورا، سكتها ولا وطبطخ في قلب الحاصل. طلعت انا سلمت له حالي زي هيك، حطيت ايدي على راسي. يعني لما طلعت سلمت حالي له. واحد بيسلم حالك، واحد بيسلم للعسكري للضابط. المشكلة مش جندي، المشكلة ضابط، الضابط تبع المجموعة ما تكلمش ولا كلمة ولا حرف ولا أول ولا آخر، اللي هو على طول بضخني الطلق. لما ضخني الطلق ارتميت على الأرض، صرت التعفى اللي بعدت عنهم شوية، ورجعوا لغاد. عاود رجع الجندي، عاود رجع الجندي دربالة، ضخني ثلاث اطلاق زي الاعدام يعني. بس من حمد الله عشان في اواعي وفي كذا ما جاتش ولا طلق فيا يعني. وراحوا وانا ضليت في قلب البيت متصاوب هالقيته من الطرح والهذا كلية. ربطت ايدي، عقدت ايدي ربطتها، بطل من الشباك هيك عليه لو بكسر في العمدان، وبكسر في العمدان من هنا. لما شفت الشوفة زي هيك قلت الله أكبر، ما نموتش طخ، نموت تحت الردم تحت البطون وانت طير تطلع على السطح كيف بده يقع فوقيك، ولا انه هو حجر بده يقع فوقيك يكتلك. والله غير يا رب غير اطلع. صرت امشي فوق الردم هلقيتها والزنانة فوقية، الزنانات فوقية بيمشي، وين اللي بمشي هنا بيمشي ورايا. انا قلت لقيتها مش خايف، لقيتها من الطاخ. انا قلت لقيتها يمكن الزنانه تسلخني صاروخ يعني. وانا ماشي لقيتها وانا طالع بقول هذا الزنانه ضربتني الصاروخ. 4 ايام له بنزف دم، شيء الدم ناشف في الجلابية وشيء اخضر وشيء يعني شيء غريب. الشكل المنظر صار يخوف، لقيتها المنظر انا لقيتها بخوف. يقول لك كيف الزلمة هذا قاعد بيمشي في الشارع متصاوب وبيمشي. والله ضلينا نمشي لما وصلنا السكة لقينا سواق طلع على الاسعاف، ما فيش اسعاف. راح له مهند قال له تعال بدنا نوصل الزلمة على المستشفى الشفاء بالعجل. عند ما وصلنا تقريبا كراج البلدية اللي هو برن، هو عاد كنا لقيت قبال بعض، هو في الصحابة اقبالي وانا على الشقة الثانية. اللي هو بقول له مهند، بقول له يا هشام هات اواعي لابوك، وهي ابوك معايا رايحين على الشفاء. صار يقول له هشام ايش بتقول انت؟ ابويا مستشهد. صار يقول له ابويا مستشهد. قال له شو بتقول؟ قال له زي ما بقول لك ابويا مستشهد. والله له بقول له طب اعطيني ابويا كلمة، ولا بقول له خذ يا عمي كلم هشام، هشام مش مصدق انك طيب. وبكلمه بقول له ولك ايش فيه؟ هات لي اواعي وتعال لي على الشفاء. لما سمع الصوت وحاجات زي هيك صار يصيح. فكرناش انه يعني لما الشاب بيتصل علي بقول لابوك هيو معي موجود، كذبت وقلت له انت بتضحك علي بتكذب علي. لكن ما فيش رحمه عند الجيش الاسرائيلي، فيش رحمه. اللي هو بيقول عن حاله اكثر اخلاقيا واكثر، بقول لك انه متحضر وانه مش عارف ايش وعنده بسلم الناس ومش عارف ايش وعنده ديمقراطية، اعدامهم اعدام وماتوا. The Israeli army executes innocent people. That's what Hisham Shomali told us, and he should know. Several members of his family were killed execution style, including his cousin, Salim. 23-year-old Salim Shomali led a group of volunteers from the International Solidarity Movement into the rubble of Shujaiya on a search for his cousin, who had been wounded and was in need of rescue. One of those international volunteers, Joe Katrin, explained to us what happened next. On the offensive's 14th day, July 20th, 2014, 4 other activists and I went to the Shujaiya neighborhood, which Israel had bombed for days, to accompany rescue teams through the rubble during a 2-hour ceasefire. A young Palestinian, whose name we would later learn was Salim Shomali, asked us to go with him to his house, where he hoped to find his family. It sounds ridiculous now, but at the time, we thought the ceasefire would make it safe. The house we are going to check is not the house after it. Okay. Yes? Are we going to make it? Inshallah. Inshallah. As we crossed an alley with a clear line of sight to Israeli positions by the separation barrier, a gunshot from their direction struck the ground between us. We scattered into 2 groups, sheltered behind buildings on either side. After a pause, Salem stepped into the alley, hoping to lead his group to our side, but was struck by another bullet and fell to the ground. تقدر تتحرك انت؟ Guys, As he lay on his back, two more rounds hit him and he stopped moving. يلا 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 يلا، أشهد أن لا إله إلا الله. الله، يلا ارحمنا يا الله، يا رب ارحمنا. Hey, The gunfire kept us from reaching him. When Israeli artillery began flying overhead and striking the buildings behind us, we were forced to retreat, leaving him. We only learned his name 2 days later when his mother, father, sister, and cousin recognized him in a video I had tweeted of his killing. 23-year-old Salem, last seen here on this video wearing a green shirt, looking for any trapped relatives during last week's ceasefire. Foreign activists accompanying Salem say at that moment, an Israeli sniper shot and killed him. The Israeli military denies it, saying there is, quote, no evidence that supports this video's authenticity. But the video went viral. His family saw it, and that's how they learned of Salem's death. سالم استشهد 7 أيام وهو بر في الشمس، ما طلعناش، ما قدرناش نطلعه. بتقدر تحكي لنا عن سالم شوي؟ شو تتذكر عنه؟ بتذكر انه سالم اخويا هو كان يحن علينا، وكان ايش واحد بيتوحم منا، يجيب لنا اللي بدنا اياه، ايش بنقول له يدينا يعطينا. وابويا كان يصرف معنا، يصرف علينا، يدينا مصروف ناكل نكسم، هو يعطينا يكسينا. وابويا يشتينا في الليل ايش ما بدنا، ايش نفسنا بتيجي يشتري لنا، كان يشتينا هو كل شيء، ايش نفسنا بتيجي عليه يشتريه لنا، ولا حاجة خلاها إلا اشتراها لنا. كان ياخدنا ويخلينا نطش، هو اللي كان ياخدنا معاه، طششنا، طير زهقنا شوية، لقيت راح مش حد ياخدنا، طششنا يشتري لنا في الليل. كيف اشترى لك سالم؟ وين أخذك اشترى لك برودة؟ احكي له من البرودة اللي شرى لك إياها وين؟ حنون هو، كان قلبه طيب كتير. احكي له مين كسر البارودة اللي شراها لك سالم؟ احكي له. قبل من تأثيرات الحدث وصعوبة انه او ما قدرش يتحمل الخبر والظروف وفقدان اخوه، حصل معه صدمة نفسية وصلت الى انه يعني اللي يشوفه وكأنه فقد الحياة. انا كنت ابوه معه، حملني امانات، امانات يعني وكأنه مودع على صغره، إلا أنه حملني أمانات وكأنه مودع. وفعلا يعني لولا رحمة ربنا سبحانه وتعالى وقدره كان أنا اعتبرته خلاص. You know, the problem not what happened, what the result, the problem after the bombardment, after this offensive. Here we are talking, Salam is an example, and the good thing, he has been documented. But a lot of Gazan people live the same circumstances. Here we're talking about thousands of Gaza children going through trauma. What happened in Gaza is not acceptable by the human being mind. All what we witness in Gaza, we used to see it on the films. If you go to Shuja'iyya, you can see that this is what's happening in the movie 2012, The End of the World. But the difference here, it's happening in the real ground, but there they use the graphics. Destroyed cities and shattered homes can be rebuilt if the resources are there. But what about the survivors? How can they heal the scars imposed on their psyche? The youth of Gaza have grown up through 3 wars, each more devastating than the last. At least 90% of adolescents in Gaza suffer from post-traumatic stress disorder. With mental health services pushed to the brink, these unseen scars may never heal. This video, filmed from inside an Israeli tank, shows how Israeli soldiers prefer to engage with the population of Gaza. They are parked just outside Hosea, which they had just laid ruin to. חרבת חזעה, 30.7.2014, מבצע צוק איתן. אנחנו לקראת פיצוץ של משהו כמו 11 טון חומר נפץ מעל ומתחת לאדמה. פיצוץ יוקדש לזכרם של שלושת נופלי הגדוד מתחילת המבצע, מתיאורי זיכרונו לברכה, גיא בוילנד זיכרונו לברכה ומושיקו דבינו זיכרונו לברכה. הגדוד לוחם במבצע מתחילתו תחת צק"ח 84, צק"ח גבעתי, בחזית אפשר לראות את המסגד, בו נמצא פיר של מנהרה משמעותית שגם הוא יהיה חלק מהפיצוץ הכולל שישמע בעוד מספר שניות ברחבי הכפר. ברגעים אלו נותן מפקד הגדוד את הפקודות בקשר החטיבתי ובקשר הגדודי. בעוד מספר שניות יישמע פיצוץ. תחי מדינת ישראל! Hosea, a small farming town of 20,000 located hard against the Israeli border, and the site of some of the most gruesome Israeli atrocities of the war. This was the Ibad al-Rahman Mosque after Israeli troops obliterated it with C4 explosives. Like much of the town of Hosea, it was turned to ruin. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اسمي فتحي جمعة سليمان أبو الجموس، من سكان منطقة خزاعة، عمري 65 سنة. ايش صار؟ اللي صار البيت انضرب هيو من اليهود، ضربوا اليهود يمكن برميل برميلين ثلاثة يمكن بدورهم ضربوه، هذا قانون دولة هيك، الله بقول هيك تصير، مش حرام عليهم؟ أنتوا كنتوا برا البيت بس؟ أنا كنت برا البيت، كنت برا البيت أنا. كل الناس كانت طالعين. أنا كنت أسكت يا ولد، أنا كنت برا البيت، أو لو كنا فيه كان ضل زي ما هو البيت، كنا برا البيت. كان في شهيد تحت الأنقاض؟ في شهيد واحد، كان. من عيلتك ابنك؟ ابن عمي. ابن عمي نزل. بدك تحكي كمان شيء؟ شو بدي احكي يعني؟ مش عايز احكي والله، ما عايز احكي. الوضع ما هو عايز حكي، يعني بدي اكثر من هيك. الوصف بيدل على حاله من غير حكي. Thousands of civilians were trapped inside Khozea for days as Israeli forces established a cordon outside its gates. At a cafe in Gaza City, two Palestinian Red Crescent medical volunteers explained to us how they attempted to penetrate the Israeli siege. They described entering the area as a doorway into hell. لكن احنا كنا نتفاجئ من شغله، انه احنا ماشيين في الطرق نلاقي ناس ميتة في الشوارع وناس متحلله، يعني تتعامل معها مش عارف ايش تعمل. يعني مجرد ان احنا في مرة من المرات، هذا في التنسيق الثاني انا دخلت، تلاقي تقريبا حلقة 10 انفار بس مفرقين في مناطق متفرقة من المكان، تروح عليه بدك تشيله، طبعا الريحة، الدود، تمسكه هيك يطلع اللحم معك، بدك ترفع ايده تطلع ايده كلها معك، فما تكونش عارف ايش تعمل. فكنا مضطرين ما نتعاملش معهم، خلص انه انا مش قادر اعمل حاجة. كان انسب حل ان نفحر جوا ندفنهم، ولكن اهاليهم بدهم يشوفوهم. فكنا كيف صار الكلام انه جيب جرافات كباشات بشحون تشيل وتحط في الشحن، اما انت مش قادر تشيل بالمرة منهم هذول الناس. على باب الدار مرة عجوزه، شاب زلمة كبير، اولاد صغار، مناظر كانت الامانة بشعة. The Rajela family was among those trapped inside Khozea by Israeli soldiers. They attempted a desperate escape and wound up running into the teeth of an Israeli tank column. The journey was especially daunting for one member of their family, 16-year-old Gadir, who is severely disabled and confined to a wheelchair. وجهنا تقريبا كان معنا حوالي 10 مسنين اللي هو معاقين وقضايا زي كده، فكانت من ضمنهم غدير الله يرحمها، اختي طبعا بتكون. فعند مدخل غزاء توجهت قربت منا شوي دبابة، فقامت باطلاق النار. كان اخوي بدفع في اختي اللي هي الكرسي، ضربوه طلق متفجر في ايده اليمنى وفي رجله، في رجله طبعا اخوي هذا ضربوه في ايده اليمنى وفي رجله اليمنى طبعا طلق متفجر، طلق متفجر. فباشرت الدبابات باطلاق النار الكثيف، صوبوا اكثر من 40 او 50 شخص في هذه اللحظة يعني. فاندفعنا كنا نروح نجيب الطفلة، فحاول يعني اطلاق النار باستمرار، يعني انه من اجل ما نقربش لهذا المكان ثاني. فانتركت الطفلة رغم انه رحنا لنا مرتين ثلاثة اربعة رحنا نجيب الطفلة. حاولت الاتصال بالصليب الاحمر انه يروح يجيب لنا الطفلة حيه او ميته، بدنا نشوف اقل شيء الطفلة. يعني انت عارف يوم يعني الانسان يوم يموت في يعني في بداية استشهاده او موته، يعني بتكون بزهوته زي ما بيقولوها. كل المنظمات فيش استجابة خالص. فاخر مطاف صار تهدئه 72 ساعة، مش يوم الجمعة اللي طلعنا فيها، الجمعة اللي بعدها تقريبا بعد 10 ايام صار تهدئه 72 ساعة. وهذه التهدئه كانت من 8 ل3 ايام، من 8 الصبح يوم جمعه هي بالضبط. فتوجهنا احنا شخصيا، دخلنا المنطقة انه نروح نجيب الطفلة. محد شهداء اللي كانوا كلهم بعد 11 يوم او 10 ايام. فقمنا بحمل اختي، طبعا وصلنا للمنطقة تحت الرعب كمان، واطلاق في اطلاق نار كان كمان. حملناها على فرشه وشلناها بين ايدينا، مشينا تقريبا ما يقارب 3 ل 4 كيلو يوم وصلنا لسيارة اسعاف. فطلع خبر انه مخطوف جندي في رفح، كان بتتذكر في كانت حمله عسكرية في رفح. ف واحنا بندفن في الطفلة او واحنا رايحين نشيع الطفلة واحنا في المقبرة، 4 أو 5 قذائف مسماريه سقطت علينا، والحمد لله لم يصب احد فينا بعد. يعني الله حامينا، لانه رايحين من اجل يعني حفر لجثة وندفنها بس مش أكثر. فكان المشهد صعب جدا وموقف كان صعب جدا، وخاصة يعني إنه فقدنا وانحرمنا من شوف أختي يعني 11 يوم. Hani al-Najjar managed to escape the Israeli invasion of Khuzaa. When he returned home, however, he made a horrifying discovery. The Israel Jewish killed 6 people in this area. 1 here and 5 this room. يعني هذا الآن الريحة ممكن تقول لي 1%. أنا أجيت لما صار. أجيتي؟ This is my house. They killed 1 in here? Yes, 1 in 5 here. in there. Okay, this is the hair? Yes, the hair. And this one is here in here. All 6 people, yes. Okay. And this is my chicken. Your chicken? Yes. Your knife my, for yes. killing chickens? Yes, okay. The Jewish Israel killed the knife, it will go in here. Yes, yes. This is here. And this is gunshot. Here. The Jewish Israel use knife and gunshot and the وفي كان المنطقة اللي احنا رحنا لها خزاعة، بقوا يهود داخلين من أطرافها ومحاوطينها ومحاصرين تقريبا حركة كل الناس كانوا موجودين في خزاعة، ما حدا كان طالع. كان وضع صعب. مناشدات من كل الناس انه بقى في الجيش كان طالب تنسيق لمنطقة القرارة، انه في زلمة من دولة الجهات الخاصة مربوط على شجرة مطخوخ في رجليه. الجيش طخ وطالب تنسيق انه الهلال، من طلب من الصليب تنسيق انه الهلال يخش يخلي هذا الإصابة من المكان. فأولا احنا رفضنا، قلنا لا بنطلعش المنطقة غير آمنة. بعد بنص ساعة الصليب رن كمان مرة، قال لازم تبعتوا سيارة إسعاف للمكان، لأنه الإسرائيلي هو طالب تنسيق إنكم تشوفوا هذه الحالة من المكان، لأنه عنده وحدة خاصة ومربوط على شجرة وضخينه في رجليه. طبعا في شباب العباد سكان القرار هو بالأساس وعارف المنطقة بالضبط، فقال أنا بروح مش مشكلة. طلع بالإسعاف وراح يجيب الحالة هاي. الحين وصلوا في شارع اسمه شارع العمدة، على آخر الشارع في كانت ضرب اللي هو قصف. كان في قصف في المكان، وكان في عمود كهرباء مسكر الشارع عليه. طبعا هو كان بعيد عن الاصابة اللي بيجيبها، زي مثلا نقول حركة 10 متر. فقال لا ينزلوا رجليه، قالوا اتصلوا شباب قالوا انه مش قادرين نخش المكان اللي بدنا نروح له، لازم ينزل رجليه فيش مجال. اتصلوا على الصليب، قال الصليب خلاص ينزلوا رجليه اثنين، المسعف وكمان واحد معه شيالة، ويروحوا على شجرة ينزلوه ويجيبوه. نزلوا اثنين، رن تاع الصليب على الهلال تاع الشباب، قال لا لازم المسعف ينزل ومعاه كشاف، ويضوي الكشاف بعد مثلا 5 متر، يضوي الكشاف ويشوف الشجرة. مجرد ما نزل عبادله وضوى كشافه، كان الطلق في قلبه وطلق في رجله من هان، وضلوا مرمي ينزل يمكن لحد ربع ساعة واحنا بنطلع فيه من المكان. عملنا حاولنا نعمل تنسيق عشان نخش له نطول هو الشاب اللي معنا العبادله، لانه كان يعني مستشهد. احنا لما طلعنا من المركز لعند المكان كان 5 دقائق، قعدنا كمان 15 دقيقة واحنا بنحاول نصله، مع العلم كان بيننا وبينه بس متر. قادرين يعني لو واحد في مد ايده بيسحبه، رغم هيك اطلاق نار كان كثيف علينا، كل ما حد يقرب بده يشده كان في اطلاق كثيف. يعني في هذا اليوم احنا يمكن ما متناش من اطلاق النار، ولكن متنا حصر على زميلنا اللي بيموت قدامنا. هندس عبادنا. Under siege in Khuzaa, those too sick or elderly to escape the Israeli onslaught suffered the most. Even the old were not spared the cruelty of Israeli forces. أنا اتوضيت الظهر هناك في الغرفة هذيك وعصاية في ايدي هذه، اتوضيت الظهر وقلت يا الله يا الله، وجيت إلا الغرفة على الباب هذا 4 جنود هم قالوا ايه يعني صيدي، صار يضربوا في هذا وهذا. أنا كنت عندي شوية نشاط، قلت اسمعوا اسمعوا يا جنود إسرائيل، اسمعوا اسمعوا مني. يوم طلعوا على صدري هذا وهذا وهذا، الله قمت حيلي، الله عني أنا هيك. اسمعوا ليش تضربين؟ أنا ختيار من مواليد الأتراك في 9، في الأتراك في 16، الأتراك قبل 20 ب12 يوم انولدت. قبل 20 لما بريطانيا دخلت البلاد لا ولدتني أمي. طيب بعد هذا ليش بتضربوني؟ ليش بتدوني؟ وانا اختي يا رب. ولا كان باي بلد؟ مش قادر مش قادر مش قادر مش قادر مش قادر مش قادر. For 51 days, Israel bombarded Gaza with the full might of its artillery corps. According to Israeli military estimates, 23,400 tank shells, 20,400 artillery shells, and 2.9 million bullets were fired into Gaza during the war. That's 2 bullets for every man, woman, and child in the Gaza Strip. This footage was broadcast on Israeli Channel 2 television at the height of the assault. ואם בשיר כל גל נושא מזכרת, אז כאן במחלקת 7 כל פצצה משוגרת עם מסר. יום הולדת לי, יום הולדת 24, הקדישה לי פצצה. בכיף. טבעות! מה כתוב? טבעות! זה על זה שלא התקלחתי שבוע. אליי! אש! אתה לאכול סושי? אתה מצלם פה סושי, יש פה אנשים מירוחם. Back in Khozea, those who had borne the brunt of artillery shells designed to cause indiscriminate destruction described the savagery they had endured and envisioned a bitter future in the ruins of their homes. هاي خليه يحكي كمان. هذا ابنه استشهد هذا، وهو ابنه بعالج في الدكتور، ابنه هذا بعالج في الناس الجرحى اللي ما رضوش اسعاف الصليب يجيهم. اسمع اهلين الله. ده مين وكالة الانباء هذه؟ الامريكية. الامريكية. الامريكية، ممتاز. ايش مال ابنك؟ ايش صار معاه؟ لحظة اسمع ابن الدكتور بس خليه يفهم. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. بما انها وكالة انباء امريكية، اول شيء بنشكرها وبنشكر الامريكان، لان الامريكان ناس طيبين وتعاملوا معنا بشكل طيب محترم، بدونا رغيف خبز وبدونا ساندويش، وبدوا الاسرائيليين صاروخ ودبابه وطياره. اطفالنا هذول الموجودين، هذا كمان 10 سنوات 15 سنه بده يصنع قنبله ذريه في بيته ويمحي اسرائيل كلها. ليش؟ شاف ابوه بموت قدامه، شاف عمه بموت بستشهد قدامه، شاف اهله بيته مسقوف، هذا بده يعيش في خيمه من الان 10 سنوات عشان ما يلاقيش له اكل وشرب، الطفل الصغير هذا. فكيف بدنا نخلي نرفع الكراهيه والحقد من قلوب اطفال زي هذول؟ كيف بدنا نرفعها؟ باي اسلوب كان، قولوا لي انتم كيف بدنا نرفع نخلي طفل زي هذا نرسم على وجهه بسمه، بدنا نجيب له صاروخ ونقتله؟ بنجيب له رغيف خبز نضحك عليه، لا بنضحكش عليه. مين بده فيكم خبز امريكي يا شباب يا اطفال يا صغار؟ اوباما بعت لكم، اوباما بعت لكم بلالين صغار، بدكم اياهن؟ لا، لان ما جابش بسمة على وجوههم، ما جابش بسمة على وجوههم. ايش اللي بتفكروه يعني؟ هذا هي رسالتي انا للشعب الامريكي، للامريكان، للعالم كله. وحسبنا الله ونعم الوكيل على كل ما ظلمنا نحن الشعب الفلسطيني. بعدين الشعب الفلسطيني مش شعب ارهابي، الشعب الفلسطيني شعب حضاري. Rafah, a city on the border of Israel and Egypt. Its outlying neighborhoods were some of the first areas attacked by Israeli forces. And it was there that we met witnesses to the atrocities that ensued. And there that we learned how the invading Israeli army selected human shields from among the civilian population. أول شيء إحنا لما خشوا كنا في الدار هاي. قالوا لهم اطلعوا، صاروا يزعقوا عليهم بالدبابات، اطلعوا برا، اطلعوا برا. أول شيء الإسلام بعدين النسوان، اطلعوا طابور واحد. لما طلعوا طخوا الزلمة الأول وأخذوا ابنه وخلوه درع بشري يخشوا فيه من دار لدار. احكي لنا هلا بعد ما بعدين دخلوني جوا. دخلوني وكنت مكتف ومغمى، قالوا لي تعال، حطوا المسدسات في ظهري يمكن 6، صاروا يفتشوا ينزلوا العد وهذا، وصاروا خبطوا فيه في الحيطان وطلبوا علي الكلاب وانا مكتف. الشبيك هذه حطوه وقفوه. هاي كسروا هين. North, south, east and west. الشارع، شوف البيبان كسروا لنا على كل البيبان، ما خلوش شيء. هاي كتبوا، صاروا يكتبوا على الحيطان. تعال نعم. وقفوك على الشبابيك؟ الشبيك هذا حطوه حماية هنا. حطوه هون وهم وراي، حطوني هون وهم وراي وطلعت فوق. بعدين وقفونا على كمان الشباك هذا والشباك هذا، بعدين خبطونا في الحيطة وقعدونا. فرش هنا وقاعدين في بوريدهم، كل واحد في بارودة من هنا. المكان هذا كان فيه قناص قتل فيه 2 شباب زي الورد، ما لهم دعوة في تنظيمات ولا لهم دعوة في حاجة. قنص فروس، الجورة في الراس هالقد، اطلاقهم على ما اظن 250. لا والله اكثر من ايش، 250 صغير. المهم المهم فقتلوا شابين، واحد اسمه صالح الزغيبي. صالح الزغيبي. وواحد اسمه علاء ابو شباب. علاء ابو شباب. هذا اللي لقيتوهم لما كنتوا واحنا طالعين ماشي شاردين من الدور، لقيناهم، ما قدرناش نسعفهم. يوم الجمعة اللي قبل الحرب. قبل الحرب، اللي جاء قبل الجمعة السوداء. طلعنا والله ما قدرنا نقرب جنبهم، لانه اصلا احنا كان المنظر مش قادرين نطلع حالنا، احنا خايفين يعني يصير فينا حاجة. وصار من هنا طخ على المرة العجوز. We walked across the street to the ruins of a home, and in the center of a scorched field, we met Suleiman Isrebi, the bereaved father of Saleh. أنا هذا ثاني شهيد مش الأول. الأول إمتى؟ الأول في 2006، والبيت الأول، والبيت الأول في 2006. بيت وشهيد في 2006، وبيت وشهيد وسيارة في 2014. ونبغى نطلع من البيت، طلعنا من البيت، في الطريق في شاب كان مستشهد، حاول صالح الشهيد يسعفه يعني، ضربه طلق هنا، ساب الشهيد لما خبطه طلق هنا، ساب الشهيد حاول يشرد يعني، اخذ يمكن زي الزيتونه، ضربه كمان طلق بظهره من هنا، طلع من صدره. عمره 22 عام، سواق السيارة هذيك، شايف السيارة هذيك، هذيك سيارته. وهذه السيارة احنا بنعيش منها، مش عاملينها ملاكة، سيارة بنشتغل عليها. استغفر الله العظيم. معاناة تتصور، تقدرش تحكي عنها يعني، المعاناة اللي بنعانيها احنا بتعبرش الكلمات. يعني اقدر اقول لك واصل كيف كلمات، بقدريش. احنا من اول مقاومة بدأت واحنا بنعاني. كيف؟ من اول ما بدينا الحياة واحنا بنعاني معهم، من اول ما بدينا الحياة، حياتنا 60 سنة واحنا بنعاني مع اليهود. كل يوم حرب، كل يوم حرب، كل يوم حرب، كل يوم ضرب، كل يوم نسوي بيت يهدوه، يتربي ولد يقتلوه. وايش ما سووا؟ ايش ما سووا الامريكان واسرائيل والعالم كله؟ انا حنظل نقاوم الى اخر واحد فينا بيموت. لو سلمنا غزة كلها زي هيك حجار مش حنستسلم. كل غزة يستلموها اليهود حجار، بعدين احنا بنستسلم. اما طالما احنا فينا نفس، عندنا قوة، حنظل نحارب ونقاتل لما نحصل على حقنا. بعد ما يستلموها زي هيك دمار بيستخشوا غزة، ما يضلش ولا واحد عشان يقدروا يخشوا غزة. انا بيتين مهدود لي، مش بيت، واثنين شهداء، سيارة وبيت مدمر هاي زي ما انت شايفه، وقاعد في الشارع وبطلب المقاومة بالاستمرار بالاستمرار حتى ناخذ حقنا. لعل يجي واحد يعوضنا عنها. By August 22nd, 2014, it appeared that the war was finally ending. Diplomats in Cairo had agreed on a ceasefire, but with the Israeli public clamoring for more war, the military arranged one last round of strikes, this time targeting the heart of Gaza City. These are the ruins of Zafir 4, a residential tower with no military value whatsoever. Its residents make up the core of Gaza's educated middle class. Nearly all of them had been forced to evacuate and watch as their homes, their belongings, and their memories went up in the flames of an American-made bunker buster bomb fired by Israeli jets. برج كامل يعني لمحة بصر كل شيء راح. بحاول اطلع الفلوس، في فلوس، في ذهب، في صيغة، في اغراض، يعني اغلب الاغراض جوا، بس يعني هاي البيت مش مبين حاجة منه غير بس طرف البيت، يعني مش مبين شيء، لانه طبيعي انه يعني اسرائيل ما عندهمش حجه ذريعة ثانية انه يقصفوا شيء ثاني، لانه ما لهمش غير مدنيين، ما فيش حدا يعني يقصفوها، لانه حاولوا كثير انه يشوفوا يعني مقاومة على الفاضي، ما لقوش شيء، يعني ما لقوش غير مدنيين، يعني برج سكني هذا كله مدني، يعني في اشياء كثير يعني باستغراب، يعني احنا مندهشين يعني سكوت، يعني العالم كله ساكت، شايفين يعني الامر انه حقوق، يعني حتى حقوق الانسان ساكت، يعني ما مش عارف بيطالبوا حقوق الحيوان، هم اصلا ما فيش حقوق للانسان. From a distant tower, Dan Cohen filmed an Israeli drone strike followed by successive bunker buster bombs launched by F-16 attack jets at the Italian compound, another residential tower that was home to scores of middle-class families in Gaza City. The Israelis failed to topple the tower, but they destroyed it nonetheless. At the base of the shattered building, we met a group of workers as they attempted to retrieve the belongings of its now homeless residents. Deep inside the tower, we found one of the 2,000-pound bombs the Israeli military used to destroy it. هو هذا نزل في المنطقة هذه فوق، يعني نزل وسحل انفجار هان ونزل هيك، يعني بعد ما انفجر في المبنى هذا نزل نزول. هذا ما انفجرش، لو انفجر انفجار كامل كان أثر على المنطقة كلها. Hussam Barawi was among the scores of families rendered homeless by the Israeli airstrike on the Italian compound. هذا مسكننا يدل على الجبن الإسرائيلي، على الهمجية الإسرائيلية. من هذه ليست مصانع صواريخ وليست مخازن أسلحة، إنهم الآمنين، إنهم المدنيين فقط. هذا البرج اسمه المجمع الإيطالي، بناه مستثمر إيطالي، مستثمر إيطالي جاء شرى قطعة من الأرض وبنى عليها برج مواصفات غربية جميلة جدا، حديثة متطورة ضد الزلازل. من يسكن هذا البرج؟ إنهم مهندسون، إنهم أطباء، إنهم معلمين، إنهم رجال أعمال، إنهم نخبة، إنهم نخبة المجتمع، إنهم من يمثلون الثقافة والحضارة. يعني لماذا نحن نسأل لماذا يهدم مثل هذا البرج؟ إنها فعلا الهمجية الإسرائيلية التي تستهدف كل ما هو في هذه الأرض من حجر وبشر وشجر والجميع. لماذا؟ لتصنع الإرهاب، لتصنع الخوف، لتطرد الناس من أرضهم. هذا وطني، هذا التراب أنا منه، أنا أحبه، أنا بحب هذا التراب، أنا بحبه، أنا منه وهو مني. هذا الوطن غزة هذه أمي، فلسطين هذه أمي، وأنا لازم أبر أمي، لازم أنا أقدم لأمي. After enduring the trauma of death and injury, having resisted the brunt of one of the world's most powerful militaries, and having witnessed the systematic destruction of their homes, their towns, their cities, and their places of work, after 51 days of relentless war, a ceasefire was declared, and the people of Gaza poured out into the streets to celebrate their survival. بعد قليل بإذن الله عز وجل. احذر يأسرك القلق، احذر يخطفك النفق، احذر يأسرك القلق، احذر يخطفك النفق. ستصحقون إذا دنيتم، ستصحقون إذا بقيتم، ستصحقون إذا دنيتم، ستصحقون إذا بقيتم. In the ruins of Shuja'iyya, the Al-Qassam brigades emerged in public for the first time since the war began. Having spent 51 days literally underground, these guerrilla fighters were free to trumpet their gallantry before an admiring population. لقد ظل شعبنا يعيش معنى اليتم مضطهدا مقهورا، واليوم ومن غزة الصمود والانتصار بات واضحا لكل العالم أننا لم نعد أيتاما، لقد كبر الأيتام واشتد عود مقاومتهم، ولن يسمحوا بعد اليوم لأحد كائنا من كان أن يضطهدهم أو أن يمارس عليهم القهر والعربدة. إن شاء الله شهداء بالملايين على القدس رايحين منتصرين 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 إن شاء الله. الله ينصر المقاومة ورجال المقاومة. ما مش مشكلة شهداء، احنا لاخر ولد لاخر طفل حنضلنا نقاوم، حنضلنا نقاوم، حنضلنا نقاوم. In the border city of Beit Hanoun stood the Bisan Zoo and Amusement Center. Before the war, the zoo provided Gazans with a rare respite from the siege. Now, the place was shuttered and shrouded in sadness. يعني حوالي يمكن 35 36 حيوان توفى. لا قديش بالمية من كل الحيوانات؟ من كل الحيوانات حوالي يمكن 85%. ما ضلش شيء يعني 85% تقريبا توفى. شو كان أكثر حيوان بتحبه هنا؟ والله أكثر شيء بقينا نضحك معهم مع القرود اللي غادي، يعني هم أكثر شيء بقينا نلعبهم، لأنه باقي يعني زي ما تقولي يتقبل، يعني مثلا تيجي تضحك معه تنخزيه زيك يصير يخبط زيك وتضحك معه يعني وتطعميه يمسك من إيدك وياخذ، يعني أكثر شيء بقينا نتعامل معاه. والله شعورنا شعرنا بالأسر كثير، يعني احنا حسينا احنا بقينا نتعامل مع المدينة، بقيت أقضي في المدينة حوالي 18 ساعة يوميا. أكون موجود داخل المدينة، بقيت أروح على بيتي 5 6 ساعات أروح وأعود أرجع على المدينة يعني. وشغلي شبه متطوع في المدينة، يعني تقدر تقول شهرتنا يعني تعتبر بس يعني على قد أجور طريقنا رحتنا وجيتنا بس يعني. بقينا شبه متطوعين، يعني بقينا نبني شوي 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 نبني فيها، وفي الآخر لما خلصنا وجهزنا وما صدقنا إنه المدينة تجهز وانبسطنا عليها ودخلنا الناس مجانا يعني. صار بعد ما يعني مقتل الحيوانات يعني زي ما نقول كانوا بني آدمين اللي ماتوا. مش يعني حيوانات مثلا عادي مش مشكلة الموضوع، لا يعني موت الحيوانات هذا برضه اثر فينا زي كانه يعني بني ادمين، يعني تقول لي كانوا ناس بنعرفهم. يعني بقينا نتعامل مع القردة ونجيب لهم اكل معنا من دورنا يعني وطعميهم وشي زي هيك، تعاملنا معهم كانهم يعني ناس بنعرفهم عاديين، يعني زي كانك تتعامل مع بني ادم صاحبك. Months after the ceasefire, electricity had been reduced to 4 hours a day, while in Gaza's border regions, residents were literally left in the dark. In Shujaiya, the Abu Khaisi family struggled to make do in the ruins of their home. هاي الأولاد الصغار شوف كيف قاعد، شوف كيف هالمنظر. هذا كانت مضيت حياتي وأنا بشتغل عشان أعمر البيت هذا. لليوم عمري 54 سنة وأنا بعمر في البيت هذا. في ثواني ينزلوه عشان هذا في مقاومين، ولا احنا مقاومين ولا حاجة، احنا شعب من الشعب. شفت كيف؟ زي ما انت شايف فيش حطانه، هذا كله بده تنزيل. ها طلع كله هايل للسقوط. ها فرج، ها كله هايل، هاي حطان، ها كله خربان، كله خربان، كله خربان. هذا اللي اليهود طلع حجر بقى يرجم عليه، هذا بعود. بقول له هذا عمره 3 شهور، هذا في الحرب اجى. هذا ايش اسمه؟ وديع. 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 As fall turned to winter, Israel and Egypt tightened their siege. The despair spreading across Gaza was especially palpable in the beachside Shati refugee camp. عدد أسرتي 5 أنفار. لنا 3 سنين قاعدين عن الشغل، يعني ما فيش شغل نشتغل، فيش ضاقة، يعني الحياة ياس بالمرة. وما يعني الأولاد لما بيجوا، والولد بيجي بقول لي هات شيكل، معيش شيكل أعطيه. المرة بدها أغراض، ايش أبصر ايش، ما فيش. عايشين يعني عيشة مرة بالمرة. ويعني ما فيش معي أدفع أجار الدار. وعدة مرات يعني بقت المرة بدها تطلق، وهذا من ورا فيش شغل. الشرطة لهيك بيكونوا هربوا، أكيد شافوهم من بعيد وخافوا منهم. إيه ممكن. سوريا سوريا. الأكل بكونش بعد مرار متوفر في الدار من قلة الشغل، يعني اللي عند الصغار يعني ملابسهم يعني على الفاضي، يعني ملابس صفية ومعيشة يعني أشتري لهم هون. وضع صعب صعب. ويعني مرات صح من هنا من جمعية مساعدة إشي، مش دايما يعني. وضع تعبان تعبان. بطلع مثلا بشتغل من الصبح لآخر النهار ب20 شيكل، بدنا يكفي ليش ولا ايش يعني. اجاني تبع الدار بدي يطردني من الدار، بده الاجار هذا يعني. صرت ناقل يمكن في 30 دار يعني. وضع تعبان. قد ما الواحد يشتغل بده يضل يدفع للاجار، وهذا ما حدش مدور على حد في الدنيا يعني. بدك الصراحة حاولت أنا يعني قبل هيك إني أسم حالي من الوضع اللي بعيشه يعني. عايش ومش معيش أولاد كويس يعني. من وين أروح أسرق يعني؟ ما تعودناش على الأمور هذه. فقبل يعني حاولت إني بدي أموت حالي يعني عشان أتخلص من هالدنيا بس. Winter in Gaza is especially harsh these days. Thousands of families have no place to shelter from the cold rains. This family relies on a camouflage tarp left behind by the Israelis to keep the moisture out of what's left of the home those Israelis destroyed. Without electricity, sometimes the only way to warm your home is to light an open fire in the salon. And with sanitation equipment embargoed by the Israeli siege, low-lying areas like these are particularly vulnerable to flooding. Some 100,000 homes were destroyed by Israeli forces during their 51-day-long assault on Gaza. Here, in Hosea, 55 families left homeless by the war had taken shelter in shipping containers donated by aid agencies. أنا ساكن في هذه الكرفانة هنا، العيلة 7 أشخاص. عندي الوالدة برضو الثانية عجوز ما بتشوفش ولا بتمشي، وأنا مريض وعاجز بشوفش. كنا لما سكننا هنا وأجى في بداية الشتاء أجت مطرة قوية في يوم جمعة، دخلت المية علينا من الصفاية اللي جوا تحت الحمام، طفت علينا مية المجاري وتلت هذا الكرفان انتلت تلج، غرق الولد الصغير هذا، وفي دخلت مية من هنا من مية الشارع من برا طفت جوا، والمية دي جتنا من الحمام من جوا، والولد الصغير هذا غرق ودوروا عليه ومدور ماخذينه الشباب، واجت الناس تجري علينا ويعني طلعونا. كانت المية شو هيك علو عالية، مية كثيرة، مية كثيرة خشت علينا وفراشنا كله غرق ايش اقول لك، رميناه كله، الناس حنوا علينا ببداله، اعطونا بدال الفراش. والله يا ما يسد بدل البيع. ما بمشيش على الجديد، نعالج فيه شيء وما فيش نتيجة. ويعني لو كان في شيء يعني يساعدونا معالجته بلكن انه يصير يمشي. بياكلش اي شيء، ممنوع عن جميع الاكل. بيشرب حليب خاص. وضعه يعني طول النهار هو بيزحف، يعني مش ما فيش. وضع صعب وزي هذا ما باكل شيء حاجة، بده حدا يوفر له يعني طعام شراب، شيء حليب، اشياء زي هيك ضروري، هذه الحاجات ضرورية زي هذا انا ما بقدرش اجيبه. انت لازم انك تشتغل. ايوه. فيش عندنا ماء ولا غير العمار عندنا يا عم، احنا ناس مزارعين، هدوا الارض وهدوا الشجر وجرفوا الشجر وهدوا البيوت، ما ضلش ولا حاجة عندنا، ولا زي ما انت شايف رجعنا للصفر. يعني لسه يا مهون هجرة ال 48 على عن المأساة اللي احنا قاعدينها. لسه 48 أهون من المأساة اللي احنا عندنا. فيش مستقبل من مرة، فيش عندنا يا أرض الحدودية ما فيش مستقبل من مرة. يعني أول ما بيجتاحوا اليهود بيجتاحوا الأرض الحدودية هنا، منطقة خزاعة، منطقة الزنة، ومنطقة بيت حنون، والمناطق هذه أول ما بيخشوا فيها اليهود. يعني بتعمر، يعني بعد احترامي لك بتعمر وبتزرع وبتفلع، بعد شوية بتمرق الدبابة بتجرف وبتطلع، كل اللي عملته في ثانية بروح. من عيلة النجار حوالي 48 نفر اللي استشهدوا من هنا. أصعب حرب الحرب هذا، أصعب حرب، يعني صبرا وشتيل حرب مشي، حرب 48، حرب 67، أصعب حرب حرب هذا، هذا حرب بيت، يعني كان إسرائيل مغلولة علينا غل بيت بيت، والحمد لله والحمد لله احنا صامدين في أرض الرباط لآخر قطرة في دمنا، احنا صامدين فيها الحمد لله، يجعلنا يا رب من أهل الصامدين يا رب إن شاء الله. والله صربة همل كلها يطمر شيء، شو ليش كيلو ميزو 100 شيك، 170 شيك. قبل كنا نشتغل الكلاوات، طبعا الحين انت شايف الوضع غير وفيش. احكي عن الكهرباء، بدك تحكي عن الكهرباء. الكهرباء الله يعين هالكهرباء. انت خلاص وصلت. بالنسبة انتم النور كله بلاش منها الكهرباء. قول له. احكي لقيتها عن غلاء الحشيش. تفضل. بالنسبة ل عم بمزح يا عمي. اسمع، قول له جرام الحشيش باش في يا اسعد حرام. يا سيدي. Yeah, he's fucking crazy. جرام الحشيش ب 25 شيكل وربي القرآن. وين تخش؟ والله لسه لسه. Months passed, and the cold rains of winter gave way to the baking heat of spring. In Shujaiya, the Abu Khaisi family was still living in the remnants of their home, but without its newest member. Born during the war, little Wadia did not make it through the harsh winter. هو جا في الحرب ومات في الحرب. هو ده مسكين. هو في الحرب ومات في الحرب. بعد ما خلص الحرب. لا هم فوق ساكنين في البيت مقصوف فيه غرفة مقصوفة، حاطين عليها سلك وقعدناه عشان الزلمة بقينا متأجرين عنده وطردنا بده مصاري وهو معهوش مصاري يدفع، فاضطر يحط زينكو ويقعد فوق. الآن مات ابنه من الثلج. البرد. من البرد والثلج يعني سقعة كثير. وهي الأوضة زي بدك تطلع تشوف فضايل زي ما هي. هاي فوق مرة. أنا مودية. أول ما صارت الحرب شردنا في الكنيسة، هذه اللي يمكن بتعرفوها. قعدنا فيها ليلة ما استحملناش يعني، وأنا انخنقت، كنت يعني على شهر ما تحملتش. طلعنا سكننا في الشيخ رضوان، قعدنا طول الحرب يعني، ولدت برضه في الشيخ رضوان بالحرب. وبعدين نحن رجعنا هان لقينا الدار كلها مهربة، نمنا فيها ليلة وكان الردم وكل شيء يعني. عودت سكنت في الشجاعية وبعدين عودت رجعت هان، وصار عمر وديع 6 شهور. يوم من الأيام صار يجي البرد يعني من المنخفض، الساعة 9 الصبح صحي وديع يعني، قعدت ألاعب فيها وردع فيه يعني بالمصاصة. فجأة الولد صار هيك يرتق وسقعان، أدفي فيه مش راضي يدفى بالمرة، بس ما لحقناش يعني حتى ناخده على المستشفى بسبب ما أبوه عمل هو بطل يعني التنفس عنده دغري القلب وقف. طلع فيه أبوه يجري في الشارع، ما ساف أبوه لما قالوا له ابنك ميت، حمله عمه أخده معاه، لو ضل يدور على السيارة ما لقيناش حتى السيارة يعني. ما سعفناهوش احنا كمان، ما قدرناش. لقوا سيارة وركبوه، راح على الدرة عملوا له اللازم وما يعني ما صحيش مرة، قالوا له متوفى. ايش كل شوية بنتذكر، مش راضي يروح عن بالي ولا دقيقة زي كان حاجة طلعت من قلبي. خواته دايما بيسألوني بيقولوا لي نايمين مطرح وديع، لبسوني من أواعيه. هذه كتير بتقولي لابسيني من أواعي أخوي، دايما بتلبس منهم. مش قادرين ننساه. غاب الشاب هذاك علينا 5 شهور، هاي عاود زي ما احنا ماشي خالتي بالضبط، زي نفس المشهد، نفس براد الشاي. يا الديكور هذا بقى اسوء من الاول والله يا خالتي. لا واجا هو هيك والله. لا ولا واحنا في الثلج ماشي، وهي نفس الحاجة. يعني احنا بنقول انتم نفس الشيء، كويس الاتصالون ولا جدد علي يعني الصحفي انا يعني كل الاحترام له، الصحفي كل الاحترام له، ولا واحد من الفصائل اجى وصلنا هان، ولا واحد بيقول مين انت، لا من رام الله ولا من حماس ولا من الجهاد ولا من الجبهة الشعبية، وصل البيت هذا وخشوا زي ما انتم خشيتوها. يعني انا بحترم كل الصحفيين اللي بيدخلوا البيوت هان وبيشوفوا حالتنا ايش هي حالتنا. هم بوصلوا رسالة بحاولوا. اما انا بتمنى من واحد من حماس او من فتح او من الجهاد او من الجبهة الشعبية او من كل الفصائل يجي يخش البيت هذا ويقعد زي ما احنا قاعدين هنا، ويجي يشرب عندنا فنجان قهوة او فنجان شاي. فيش واحد منهم وصل. هاي عنده صار لنا سنة سنة واحنا زي هيك، زي حالتنا زي هيك. In October 2014, world leaders gathered in Cairo to raise funds for the reconstruction of the destroyed Gaza Strip. The damage exacted on Gaza's civilian infrastructure by Israeli violence exceeded $8 billion. U.S. Secretary of State John Kerry pledged only a fraction of that, however, with just $212 million. Out of this conference must come not just money, but a renewed commitment from everybody to work for a peace that meets the aspirations of all. In the end, half of the $5 billion pledged at the donors' conference in Cairo was funneled through the security services of the Palestinian Authority, which rules cities in the West Bank, far from the Gaza Strip, and in coordination with the Israeli military. By February 2015, United Nations reconstruction funds for Gaza had dried up completely. And once again, the people of Gaza were left to their own devices, forced to use whatever tools they had to salvage anything they could. Back in the border town of Khuzaa, Youssef Hussein Najjar was still languishing in a shipping container and sweltering in the summer heat. يعني تقول لك الوضع من أسوأ ما يكون. وبعدين بالنسبة للإعمار هذا بنسمع كلام على قلة فعل، فيش فعل، فيش، مش شايف حدا معمر ولا حدا مسوي لنا حاجة. والله شايفه كله كذب والكل بيضحك علينا من شك، ما احنا شايفين في حاجة، كلام فاضي كله، فيش حاجة، ولا واحد عطينا وعد صحيح، ولا واحد قال لنا بدنا نعمر لكم، ولا نسمع، بس بنسمع على الإذاعات، على الإذاعات بنسمع كله كلام فاضي، ولا متأمل ولا عمري متأمل، ولا من قبل ولا من الحين. كله كلام. وحنضلنا نعاني، ويمكن اخرتها نرتمي في الشارع، لانه كمان بنسمع انه اصحاب الارض بدهم يمكن يطلعونا من هنا، بس مش عارفوا كيف، مش عارفين وين نروح اذا طلعونا. يعني فيش مكان الواحد يقعد فيه بعدين. يعني هذه اللي قاعدين فيها عذاب في عذاب. وفي الصيف موت نار، هي الحاج جوا هي بالصيح قاعدة من الحر. تعالوا لي يا الله، يا الله، ايه يا رب حن علي يا رب، يا رب، يا رب ارحمني يا رب، ارحمني يا رب. يا بي يا بي يا بي. In the heart of Shujaiya, the site of Gaza's most ferocious stand against its occupiers, amidst the rubble and ruin, where hardly a single home had been rebuilt, the first annual Karama Human Rights Film Festival took place. في هذا المكان الذي ستمتزج فيه العتمة بالنور على شاشة بيضاء، هنا على السجادة الحمراء ستسير خطواتكم لتعلن أنكم أهم ما في هذا المشهد. رغم فخركم، رغم بؤسكم، رغم نومكم في عراء الوطن، هنا على الجدران التي نجت من الحرب وظلت واقفة، سنرى الفلسطينيين يتوجعون، يحلمون، ينهضون من موتهم أحياء. أهلا بكم في الزمن الذي سقطت فيه حقوق الإنسان، لتفتحوا في الأفق شاشة من نور تذكر العالم بأخطائه وإدارته الظهر لحقوق الإنسان الفلسطيني. إن كنا ضحايا للوحشية، هذا نورنا في العتمة يدعو العالم لمشاهدة غزة كرامة، يدعوكم لمشاهدة أفلام حقوق الإنسان الفلسطينية والعالمية. نفعل هذا لنصرخ في القاتل رغم الموت ورغم عوامل الفناء، لا نزال نمتلئ بالحياة. هذا الحلم ما صار معه في الواقع. This is downtown Gaza City. The symbols of resistance are everywhere here. A monument to the homemade M75 rocket, and billboards honoring the Al-Qassam brigades that defended Gaza against the Israeli military. "Run, Habibi," the sign read, mocking the American-armed Israeli Special Forces who retreated under fire in the Battle of Shuja'iyya. In an olive grove to the east of Gaza, volunteer members of the Nasser Salah al-Din brigades drilled for a military escalation that they saw as inevitable. أيوة زوج. ممتاز. تكبير! الله اكبر. يا حيوان ليش تكبير انت؟ ولك ملزم. طب يلا اطلع اطلع اطلع، زق زق لبرا، انهي. اطلع اطلع يا مروان، ايوه مروان اسرع. ايوه ايوه ورايا علي. ولم نولد مقاتلين، نحن بشر مثلنا مثل الآخرين، بل بالعكس نحن أطيب من كل البشر. فنحن نصبر ونصابر، نرى شهداءنا ونرى إخواننا أشلاء ودماء ونصبر، نصبر لأن هدفنا أكبر من الإنسان وأكبر من الآخر. نحن ندافع عن قضية وندافع عن عقيدة وندافع عن وطن سلب مننا. نحن انضمينا إلى كتائب صلاح الدين حتى نرجع أرضنا ونريح شهدائنا في قبورهم. أخوكم في الله أبو محمد، نحن نسير على درب الشهداء والقادة من قبلنا لتحرير القدس وفلسطين كلها من دنس الاحتلال. يلا كملوا كملوا شغلكم كملوا. صح. نحن نتوقع في أي لحظة وفي أي وقت يكون هناك حرب رابعة على قطاع غزة خلال ال7 سنوات الأخيرة أو ال6 سنوات الأخيرة. نتوقع كل شيء، ونحن في نهاية الحرب 2014 كانت المقاومة على استعداد أن تخوض الحرب عدة أعوام وليس عدة أشهر أو عدة أيام. يهتكون الأعراض ويهدمون المساجد ويذبحون الأطفال وأنتم يرون هذا ولم يفعلوا أي شيء. فنحن في كتائب الناصر وفي كل المقاومة الوطنية والشعبية، وكل من يقول أنا مسلم فليدافع عن هذا الشعب الفلسطيني. Nearly a year after we first met the family of Salem Shomali, the young man who was executed on camera by an Israeli sniper, we visited his younger brother Wasim, who explained to us how the pain of loss had only deepened since the war. كلها تغيرت حياتي، يعني بطلت أعرف أطلع، بطلت أعرف، صرت كده يعني لما يصير عندنا فرح إشي بروح شغلي، بس بروح بقف هيك شوية وبروح. ظروف صعبة في كل شيء، في الدراسة، في الدار، في الشارع، وين ما كان. يعني أتضايق لما من بعد الحرب، بعد ما استشهد. قبل الحرب يعني كانت أيام عادية، كنت أطلع على الباب وألعب ونروح نطش وين ما كان كنا نطلع. بس بعد الحرب لقيت بعد ما استشهد يعني بطلنا نطلع، بس إذا بطلع نطلع على الباب نلعب بنطش إيش. يعني صرت كل جمعة أروح على المقبرة وأزور وأروح. بدي أطلع بس مقاومة عشان أجيب دم سالم، آخذ بالطار من الاحتلال، من اللي قنصوه. بس أنا بدي أطلع كرمال سالم بس، عشان أخوه، عشان أخويا، وعشان بس الشعب الفلسطيني. أنا يعني حاسس إنه كل واحد له أخو شهيد بده يطلع مقاومة. مين كل ولد له صاحب، يعني صرنا في الجامع أصحاب، كله بده يطلع مقاومة. كل واحد له، كل واحد أخوه شهيد بده يطلع مقاومة، بده ياخذ بطار أخوه، هو اللي بده يجيب دم أخوه من الاحتلال. Resistance takes many forms inside Gaza. These are the Camp Breakers, Gaza's first b-boy crew. Their founder, Shark, explained to us how the culture of hip-hop helped him keep his spirit up in the time of the siege. We are dancers. We use our dancing for making us forget what's happening by the Egyptians or the Israelis. Because if we don't have something to make us feeling something better like dancing, we will be like psycho walking in the streets, you know. There is a lot of people here, you can't even look at them like they are alive. It's like zombies walking in the streets because of this shitty situation. That's why we don't talk about political things. It's not from our business. We know that we will not have a border to travel from the Egyptians or the Israeli side. If we are not having a good minds, we will go down and give up, and we will not live like normal lives. But that's how we think here. That's all. For 15-year-old Malik Matar, a self-taught painter and student from Gaza City, the easel and the brush are as powerful as any other tool of resistance. Art is something like, if I don't do it, I won't be okay. And sometimes when I just need to draw something, I just feel crazy that I'm full of energy, that I need to do this. Art is like a language which all the world can understand. By my art, I can resist with my own materials. I can resist with my own paintings. How simple is my art, but it could affect. Most of people here and the situation in Gaza, let people are all about politics. There is no space for creativity, there is no space for talents. In spite of the importance of politics, I hate it because it's bottomless well. I don't like people who are all about politics and thinking about politics more than themselves. I want to say that we are not documents and we are not number, only mentioned when we killed or injured by Israeli aircrafts. But we are the human and we are the people of Gaza who have the right to live and express their feeling as any human in the world. I can't tell you that I love Gaza, but sometimes I need to have opportunities to let world know me and know who's Malak. Like in Gaza here, nothing, like, no one cares at all. If you do or if you don't do, it's the same. So my only hope is to travel abroad and to move freely without restriction. Any place who the people appreciate art, any place. I don't have a specific country. Until now, even the kids who are at the same with my age, they are just still trying to recover. They still trying to heal from the last war. It is not something easy to forget. Even in my short life, I'm just 15 years old. What I'm only remember is the last war. If you just tell me about my childhood, I'm just remember the war. Like there is no such, it's a three wars, and I've just witnessed of three war. It is, there is no such good things to be remembered in the life. So that's it. There is no rights at all for us. On the days of October 9th and 10th, 2015, hundreds of youth gathered at the buffer zone between Israel and Gaza. For the Israeli military, this is a free fire area. According to its policy, anyone approaching within 300 meters of the fence can be shot on sight. The demonstrators came without the approval of local authorities, without weapons or armor, with nothing more than the will to confront their besieger face to face. خرج الشبان الفلسطينيين يعبرون عن التصاقهم باخوانهم في الضفة الغربية في المواجهة امام الاحتلال الاسرائيلي. هذه الخرجه اليوم هي رسالة للاحتلال الاسرائيلي ان شبابنا الفلسطيني في قطاع غزة هو متمسك بالنضال ضد الاحتلال الاسرائيلي بكل الوسائل المشروعة. كما ترى حجارة امام اليات عسكرية تضاهي اليات في الشرق الاوسط، حجارة، عجينه كاوتشوك، بقاليع، اشياء بسيطة يعبر الفلسطينيون، يعبر الشباب الفلسطينيون عن تلاحقهم وعن تلاحمهم باخوانهم في الضفة الغربية امام الاحتلال الاسرائيلي. For 2 days straight, the demonstrators waved Palestinian flags and sent volleys of rocks at the soldiers enforcing the occupation of Gaza. With a seemingly endless supply of tear gas and a hail of live bullets, the Israeli army tried to drive them back from the buffer zone. Some 145 youth were wounded in the protests. أنا اليوم تعرض اثنين أصدقائي إلى إصابة، أحدهم في رجله والآخر في إيده، ولكن إحنا اليوم رغم أنه أصدقائي اتصاوبوا وذهبوا إلى المشفى، إلا أنه نحن هنا موجودين لكي نوصل رسالة للاحتلال الإسرائيلي أن شعبنا الفلسطيني متمسك بخيار النضال ضده، أن شعبنا الفلسطيني متمسك بالثوابت الفلسطينية، متمسك بأن الدماء هي الطريق والحل الوحيد للنضال وللتحرر من هذا الاحتلال الإسرائيلي. 7 others never returned home, targets of Israel's shoot-to-kill policy. اليوم الاحتلال الإسرائيلي يمعن ويطلق النار بشكل مباشر على الرأس وعلى البطن. هذا يعني أن الاحتلال الإسرائيلي يطلق النار بشكل قاتل. For 2 days, the youth of Gaza put their bodies on the line to shake their cage, to pound on the heavy gates of Gaza. But with the war over and the world's attention focused elsewhere, they were left to wonder if anyone was listening. Sounds everything. Bring a candle of your making, light it, and see it beaming. In a very dark and cold room, wait until the last bit of it. Watch it standing in the gloom, candle after another, flaring, lasting. Comes a hurricane and blows it out. So weak, so helpless. Carry your child wherever you go. 9 months in the womb, a lot more in life. They bring happiness and joy. They flare when all is dark. Then long before the age of weakness comes an occupier and blows them out, chops them to pieces, sans teeth, sans eyes, sans taste, sans everything. Since we last filmed inside the Gaza Strip, our permission to enter has been denied by the Israeli government press office. Gaza has been virtually cut off from the outside world. Electricity has been reduced to 2 or 3 hours a day. Running water is becoming scarce. Those who can get out do so as soon as they can, and those who remain are left to wonder when the next war will come down, who will live and who will be the next to die. Israel and its allies are killing Gaza, and yet its people persist in the face of siege, continuous warfare, deprivation and exclusion, undaunted in their struggle to live free.